السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم الأسطى كرم أبو دياب ميكانيك التكاتك. يا ريت نفعل زر الجرس ونعمل اشتراك. النهاردة معانا تغيير عمود القامة من غير ما نفك الخزنة ومن غير ما نفك أي حاجة، فأنا هوريكم إزاي. أنا مش هفك الخزنة، لأ، اللي أنا هفكته الكتينة والترس والمسمار، فكيت خالص على الشواكيش اللي هي التكهات. تمام، فأنا هنطلع كده مع بعضنا وهنركب واحد جديد. من غير ما هنعمل اي حاجه، دي اسهل واوفر. ها، احنا كده اهو. كده انا عمود القامه طلعته من غير ما فكيت اي خزنه. وهنجيب العمود القامه الجديد، فكيت ده عسل. ده اللي معانا العمود احنا الجديد. مين؟ لا يا عم، لا مش بس. لا خليها هنا. لا، ما فيش حاجه. ده عمود معانا القامه الجديد، هوريكم برضو ازاي هيركب. تمام اهو، هندخل كده واحده واحده. تمام، انا كده هعمل الزرجينه ان انا ادوس على الشاكوش اللي ورا ده كده. لازم اعدي البليه اهو، اعدي الناحيه التانيه برضو زي ما انتم شايفين. مش هتعب يعني. تمام، هنعدي بس هنعدوا جنب جنب اهو. معايا مفتاح البوجيه. تمام، هنركبه برضو زي كده. تمام، هندق بس انا كده عليه عشان بس يظبط معايا البليه اللي من ورا دي. عايز له ضغطه تاني. بس ما تهزش كده كده. هندق انا عليه. وبكده يكون انا خلاص خلصت اهو تركيب عمود القامه. تمام، هطلع الجلبة بس دي اللي هنا في العمود القديم وهركبها هنا في الجديد.
ده هيكون كده اسهل واوفر ان شاء الله. هات الزرينه. هنوقف بس الفيديو بس باساس ان انا هطلع الجلبه دي كده. انا ايه طلعت الجلبه تمام. فانا برضو ايه هركبها هنا وهظبط التقسيمه بتاعتي والتكهات بعدين. تمام اهي. زي ما انتم شايفين كده خلاص ركبت هي تمام اهي. فهجيب ترس التقسيمه تمام زي كده. لازم تطمن برضو على العمود الجديد الترس هيركب عليها ولا لا. كده تمام ان شاء الله هيركب معانا على طول. ودي بتكون طبعا ايه اسهل طريقه لتغيير عمود القامه. والف شكر على المتابعه، ويا ريت ما تنسوش تعملوا اشتراك وتفعل زر الجرس.